على بالي بلي في رمضان تتغبني parce que يدك وحدك وما كاش اللي يعاونك. جبت لك فكرتين بسيطتين اللي راح تعاونك في رمضان ان شاء الله. على سلامتكم، ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين. كما قلت لكم في اول الفيديو، فكرتين بسيطتين جد بسيطتين، منهم اقتصاديين ومنهم راح يعاونوك في الشهر الكريم ان شاء الله الا كتب ربي. نبداو الحاجة الاولى، la chapelure. قولوا لي كامل نعرفوا نديروا la chapelure. انا اليوم جبت لك la chapelure كيفاش ديريها بهذه الطريقة، وفيها تاني des astuces باش تشد لك مده اطول، اللي هي راح تشوفوهم في la vidéo حتى الاخير. وتاني هذاك l'astuce تاع الفرماج، ماشي راح نرابي لك فرماج فقط وديريه في المجمد، راح ندير لك تاني واحد الفكرة. انا bien sûr ما جبتهاش من راسي، والله نقلتها على وحده. كي نكون الامانة، يعني كي تكون حاجة انا جبتها نقولها لكم، كي نكون انا جبت فكرة من عند واحدة اخرى bien sûr تاني نقولها لكم. هنا جبت الخبز يابس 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 حجر، جبتو قطعته كيما شفتو باش ما تفسدليش ال hachoir تاعي. حكمتو قطعته كيما قلت لكم هكذا، اشكال كيما حبيتو، ومن بعد ديروه في ال hachoir. اللي ما عندهاش ال hachoir ديروه كيما بكري بكري باش كانوا يديروه بالمهراز. voilà، شوفوا لازم ترحوه حتى يولي بودغ. الا ستودو العفايس اللي ما ترحاولكمش نحوهم، ديروهم عاودوا رحوهم مع الرحيه ال deuxième، ولا الرحيه ال deuxième ماشي نرحيه ونعاودو، يعني الكمية الثانية. voilà، شوفوا هنا قلت لكم كيفاش رحيتو خلاص presque، ماشي presque، poudre poudre. voilà واش درتو في الطنجره، حنحمصو فوق النار، النار مهيله كيما نحمصو الطمينه. هذه هي l'astuce باش يشد لكم، l'astuce الاولى. دوك نزيد لكم l'astuce ال deuxième باش يشد لكم مده اطول la chapelure، و surtout باش ما تخليش يعني في المجمد ولا تلقاه في البلاكار تمتم كوز لك ولا غمل لك ولا. انا كي حمصتو كامل très bien وتبدلت la couleur تاع هذيك اللب تاع le mie هذاك الداخل، كي تتبدل la couleur تاعو تولي تاني محمصه، نروح نحيه نديرو في تبسي يكون هكذايا كبير saladier ولا. وشوفوا كيفاش راهي تبان la couleur تاعو. انا وريت لكم la couleur بالعاني، نوري لكم فيها هكذا زعما نزوخ عليكم كيفاش حمصتو. لازم يكون هكذا حميمر très bien، قلت لكم باش يشد لكم مده اطول. هذه الحاجة الاولى. والحاجة الثانية راح تتبدل لكم هذيك الا درتوه كي ترمدوا فيه السكالوب تاعكم ولا اي عفسه، كيما دوكا يديروا les salés يرمدوهم في la chapelure ويقلوهم، وتاني باش ديروا بهم خبز التونس. voilà هذه هي l'astuce ال deuxième. لازم كي تخبوه خبوه في les boîtes تاع الزجاج، من الاحسن les boîtes تاع الزجاج هذوك اللي ما يجوش transparents، هذوك اللي يجوا اللون تاعهم غامق. puisque انا ما لقيتش، لقيت هذا واش كان متوفر عندي، ديروا normal. mais نزيد نعطيكم فكرة واحدة اخرى، كيما كاين اللي عندها l'humidité ولا تخبيه في ال frigidaire ou bien في المجمد، يعني في الثلاجة او في المجمد. كيما دوكا رانا في البرودة عادي ديريه في ال placard، mais الا درتيه في الصيف نصيحة اخرى، يعني باش تشد لك مده اطول خبيه في الثلاجة كيما قلت لكم ولا في المجمد. المجمد ما تخافوش، كيما تخبوه كيما تجبدوه ما حيجمد ما حيصرالو والو، ويقعد au contraire يقعد شغل شتو كي تحمصوه يقعد frais، يعني يقعد bien. هذا ما كان هذيك l'astuce الاولى، عطيت لكم كيفاش باش تشد لكم مده اطول. هنا راح نعطيكم l'astuce تاع الفروماج كيما قلت لكم في اول فيديو، نقلتها على وحده عجبتني، سيتها عجبتني قلت نشاركها معكم، شفتها في التيك توك. شوفوا هنايا la râpe تاعي لازم نديروا لها الزيت، وترابيوها هكذايا. انا هنا شوفوا جبت شيدر 250 غرام تاع شيدر، جاوني وقيله 45,000 ولا 50,000. وجبت تاني غودا كان promotion تاني 250 غرام استقام لي 42,000. صافي هنا حوالي 500 غرام تاع ال fromage. ال fromage هذا من احسن الانواع، gruyère، gouda، cheddar، fromage rouge، واسمو كاين بزاف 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 انواع تاع les fromages. alors واش درت انا، رابيتهم في الخشين كيما راكم تشوفوا، ورحت جبت هذاك الجبن اللي السعر تاعو يدير surtout هاد la marque، انا ما حبيتش نوريها باش ما تقولوش اشهار ولا. شوفوا كيفاش يجي، parce que كاين انواع، كاين يجي مرابي صغير، كاين يجي مرابي هكذا كبير، و ça dépend les spécialités مكتوب فيها. هدايا تاع بيتزا، spécial pizza، حنا باش نديرو به les quiches، نديرو به les pizzas، mini pizza، هادو كامل ان شاء الله الا كتب ربي في رمضان نديرو بهم. واش نديرو، نحكمو هذاك الجبن قلت لكم اللي السعر تاعو ناقص، نتوما اللي مالفين تواسيو به، انا نواسي بهاد la marque. تشوفوهم قلت لك هكذا déjà ال paquet اني قلباتو، mais غير تشوفوا تعرفوا كاين تاع 10,000، كاين تاع 20,000، كاين حتى تاع 30,000. انا درت 3 paquets تاع 10,000، تقدروا تزيدوا paquet واحد اخر ولا تنقصوا. وتخلطوهم très bien. شوفوا انا هنا نوريكم في هادو les boîtes، انا في الاول كنت ندير فيه هادو les boîtes، انا على بالي بلي هادو les boîtes c'est jetables، يعني تستعمليهم خطره زوج ترميهم، mais كي بديت نستعمل فيهم وندير فيهم شغل difficilement باش يتخسلوا من الفرomage فيه ال gras et tout، شغل فيهم هذوك الخطوط شغل difficilement يتنقاو. Alors je préfère نديرهم في les sachets، en plus de ça ما يدوليش البلاصة بزاف هادو les sachets كي نديرهم في المجمد. راح نوريكم تاني الطريقة. انا قلت انا بعد ما جربت هذه هي الطريقة الافضل والاحسن تاع تجميد تاع الفرomage. هكذا تقدري تجبديه، شوفي ما تقوليش زعما يتعجنني ولا يبس لي ولا لي jamais دارتو في المجمد، عادي انا مالفا نستعملو parce que على بالك يقطعوا هكذايا، même ديريه في الفريجيدير يقعد 4 ايام 5 ايام انا يبدا يغمل لي صافي. كي نشري اسمو ال fromage surtout اللي تسكن بعيد على وين يبيعوا هادو les fromages et tout، انتي ديري بيتزا ولا كاش عفسه وتنساي ما تشريش، même ماشي غير في رمضان، هاد زوج عفسات راح ينقصوا عليك الحيرة صدقيني، surtout كي تكوني ترابي. انا فايته 10 دقائق وقيله ولا ربع ساعة وانا نرابي في هذاك ال fromage ونساعف فيه. كي تكوني مشغولة و surtout la dernière minute يا سيدي تشري les quiches من برا هادوك تاع les fonds de tarte، ولا تكوني موجدتهم وديري لهم la sauce، تجبدي غير ال fromage ديري من الفوق وترميتيها في ال four وخرجت لك حاجة بنينه، والله تقول واحد راهو يعاون فيك في الدار. شو هادوما les astuces نمدهم لكم، تساعد بزاف الخدامات، تساعد بزاف اللي عندها التربية، تساعد بزاف اللي وحده مريضه، تساعد بزاف الفئات. وواحد الموضوع تاني نقول كاين بزاف يقول لك باللي رمضان شهر العبادة وماشي شهر الماكلة وماشي شهر هكذا وهكذا وهكذا، والماكله ماشي حتخلص، وبزاف عفايس كانوا يهضروا. انا شوفوا كل واحد يدير واش يخرج علينا. العام اللي فات كنت نقول oui c'est vrai ماشي question ما كاش دراهم باش تاكلي ولا كل نهار وباركت ولا لا. هاد العام اللي فات انا شفتها كيما قلت لكم، العام اللي فات كي مرت انا ما لقيتش même pas، يعني اللي لو كان يقشر لي خضرة ولا كاش حاجة، تعرفوا نخدم ونبكي، نخدم ونبكي صافي. ماشي question تاع ما صبناش واش ناكلو ولا question تاع دراهم ولا question، au contraire même يا سيدي ما عندكش، ما كيش خدامه يا سيدي عندك تشري الواجد. بصح شوفوا واحد كي ينقص عليه هاد العفايس يلقى وقت بزاف باش يعبد ربي، باش يصلي، au lieu تصلي زوج ركعات تصلي 4 ركعات، au lieu تقراي زوج صفاحي تاع قران تقراي 5 صفاحي تاع قران. انا هذا هو رايي، وانتم يعني دبروا راسكم. نصيحة من عند اخت راني ننصح فيكم، يعني كشغل انا في بلاصتكم، هذه كيما نحب ليا نحب ليكم، وان شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والهنا، وان شاء الله نلحقوه لا فاقدين ولا مفقودين. هذه هي نصيحتي لنهار اليوم. نتلاقاو في فيديو اخر، وان شاء الله حنزيد نجيب لكم تدبيرات بزاف، وتدبيرات يعني ينقصوا عليكم تاني الحيرة وينقصوا عليكم الغبينه.